تعالوا معنا يا شباب. اليوم بدنا نرجع ونزور كيف بنعمل الخبز. مرتي قالت لي غيرت بالوصفة وحبت تعدل عليها مشان يطلع عندها 100% نفخان. شوف بس ايش عملت؟ كل وحدة لقمة، ما بعرف شو زادت هون، هوا؟ لا مي، بمزح معكم. هون شوية مي وسكر وايش هاي الخميرة. احنا مش كنا قلنا ما من طعم الخميرة؟ للأسف يا شباب رمضان خلص عم من طعم الخميرة وخليناها تقعد قبل بوقت. بعدين بنجيب الطحين ومع البيكنج باودر والملح اللي في نص وجهنا هلا هون، وبنزيده على الخلطة. طبعا هي عدلت كتير شغلات، رح احكي لهم اياها واحدة ورا الثانية. اول واحدة حكينا عنها اللي هي الخميرة، الباقي رح يفاجئكم، بس خليكم معي بهاي الحلقة مشان تشوفوا ايش هو. هاي ردينا زدنا هون اللبن، وبعد ما خلطنا بالخلاط وطلع كل البودرة برا، شوف ما احلاه. بنزيد هون الخميرة اللي مش جوعانة، خلينا نحكي مش صايمة، خلينا نحكي البطن مليان، خلينا نحكي. بعدين بنحركها، بعدين بنزيد هون الحليب زي آخر مرة. بنزيدها حسب الحاجة، طبعا بتحبها تكون مرقة أكتر ولا لا، بس شوف هاي ممتاز. آخر إشي بنحطه زيت زيتون من الضفة ونخليها تتحرك لحتى تصير إيش زي دايما نفس الإشي. تقدر تطلع أي شعرة من هاي العجينة. شوف ما أحلاها، نظفت يعني فيش مجال حتى، مش ضروري تجلي الوعاء هذا. بعدين بنحط شوية زيت، بنرد تحطها بوعاء تاني. طبعا ما فيش مشكلة، حماتي اللي قاعدة بتجلي، فيش إشكالية. بتلفها، وهاي المرة قماش يا شباب، تعديل رقم 2، تحط القماش بدون البلاستيك. هاي استنيناها. الثالث ما حطيناه بالفرن طبعا. ليش؟ لأنه الطقس عم بيصير حراري زي ما بقولوا، فمشان هيك ما في داعي، بنخليه برا. درجة الحرارة أصلا نفس الدرجة اللي عم نحكي عنها، فممتاز الوضع. قسمناها. طبعا راح يفاجئكم التعديل اللي بعده لكل المشاهدين تبعونا. لاحظ، بنحط الزيت، بنحط القطعة، نقسمها كمان مرة، وهاي المرة أصغر 8 بدل 4، لأنه يعني بدنا ناكل لقمة لقمة الخبزات هدول. اللي امبارح طلعت أنا بدي آكل، إذا محاس حالي صاير زي عم بنصح، بس طلع مش عم باكل خبز أقل أكتر، عم باكل خبز أقل بس كل حبة عم تصغر، فبتحس حالك عم تاكل كتير خبز. يمكن بتزبط، ما بعرف، هاي دايت 2024. المهم بعد ما تحركهم كلياتهم، هاي التعديل اللي بعده. لاحظ حطينا برضه هاي القماش، عم بتفرجي مرتي انه بتخزق عيني. بس شوف هذا المرق، هيك المرق، هيك المرق، مش مرق سامبل. شوف قد ما اصغره هداك يا زلمه. هاي مرق، هذا هو التعديل. هاي عم بتزيح فيه كل شويه. حاس حالي عم بفوز بهاي الحرب يا شباب، انه الاشياء اللي بحكيها عم بتاخذهم زوجتي العزيزه وبتطبقهم. طبعا عاجبها مش عاجبها هذا اشي تاني، بس عم بتسويه، هذا اهم اشي. فجابت مرق، هذا المرق اللي كنت بتذكر ستي الله يرحمها بتستعمله. شوف ما احلاهم صغار، ما احلاهم على القماش. واستثمرنا بقماش جديد، مش قماش تبع التخت، وغطيناهم هون مشان يرتاحوا وبلشنا فيهم. طبعا زي ما قلنا لكم اصغر خبزات في العالم، بس 100% كل رغيف هاي المرة نفش من اول واحد لاخر واحد، وشوف ما احلاه. بس الله يعينكم، يعني بدكم تاكلوا 4 5 ترغفة مشان تحس حالك انك شبعت. ما في اشكالية يعني. اذا حاب تعمل دايت بتقلل الاعداد. بس كلياتهم 100% كلهم نفخوا. كانت زوجتي مكيفة، بتقرأ قرآن، بتحكي ما شاء الله ما شاء الله. كل ما تشوف اللي حبة، طبعا 50 حبة كانوا، فطول الوقت نفس الاشي. فهذا يعني التعديل كان ممتاز، وحبينا نشارككم فيه وتشوفوا النجاح الهائل اللي قدرنا نسويه بهاي التعديلات الصغيرة. واحنا لما نحكي صحتين يا شباب، طبعا صحتين يا شباب ويا شابات ويا صغار ويا كبار، وان شاء الله كلكم تتهنوا فيه. وصحتين صحتين صحتين يا شباب.